السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غندير معكم حرشه. شكون اللي ما كلاش الحرشه بالكركاع؟ عندي هنايا شوية ديال الكركاع، عندي هنا شوية ديال الكاوكاو، حصايه، عندي زلافه ديال الدقيق ديال السميده الرقيقة خويا، هنا كاس ديال الدقيق، كاوكاو، كركاع، vanille، خميره ديال الخبز، معلقه ديال السنيده، شوية الملحة. غادي نخلطوهم مزيان. الله، كاس ديال الزيت lissure غادي نخويه هنايا. غنخلط مزيان هذاك الزيت مع داك النواشف، نحصلوا على هكا على هاد المقدار. ملي كنفزكوها مزيان بالزيت غادي نضيف الخميره. دابا نديروها. غادي نجمع الكل بالحليب. الحليب ما يكونش سخون، يكون دافي. دابا جمعتها بالحليب وغادي نخليها ترتاح حتى وكان ترتاح ونرجعو نتلاقاو باش نشوفو كيفاش غادي نديرو ليها. دابا انايا غادي نشكلها كريات على الحجم اللي بغيت، كبار ولا صغار. انا غادي نديرهم في هادي ونقرصهم في هادي وغادي نخويها ونطيبها. واحد حزينة. هانتوما هادي راه ما صدقاتش ليا، ما درتش فيهاش، لصقات ليا. دابا انايا غادي غير نهزها ونقرصها بهاد الطريقة، حتى الا كانت هكا مملحوه كيعطي واحد المنظر زوين بحال هكا. كاوكاو وداك الكركاع واحد اللون بني زوين. ها هما فين طابو. يلا قولوا لي كيفاش جاكم هاد الحريشات طيبين في المقله وبنان بزاف. كنتمنى تجربوها تاكلوها بالصحة والراحة.